بسم الله الرحمن الرحيم. الحمد لله رب العالمين، والصلاة والسلام الأتمان الأكملان على سيدنا وحبيبنا محمد وعلى آله وصحبه أجمعين. إثماد السماء، السلام عليكم ورحمة الله وبركاته. دي سنة الأرحاب، البرنامج من إسكين الإسلام، نغض قضايا إسلامية أو ناس تسمى اللغة العربية. إسكين ننتوي نيلا هي الفضل، نيلا هي المنفعة إن شاء الله تعالى، لا يثدرت النخ ولا يدين النخ. ذا انتسينا يتما بأن ربي سبحانه وتعالى يخلق الإنسان، يخلق بنادم إيجاز دا إنسان يتعيش. هي الناس ربي سبحانه وتعالى بنادم غادي يحافظ خفوانسان يتعيش، عادو يتوساخ لحقاش هذه الدغيز دعاية سيان الضرار وهذا ديان البيئة اللغة العربية. المحافظة في البيئة يدين النخل الإسلامي وهذا ديان سكن خيضات أنيسين ميديان البيئة، أنيسين الخطر التلوث، يعني الخطر نوسخ البيئة نضغار نيتعيش الإنسان. أن إزار إن شاء الله تعالى نيسين شر المظاهر من ليس بيان بأنها ربي سبحانه وتعالى ذي الدين النخل الإسلامي إن ياخد حفظم في البيئة نغدنسا نين تعيش. يراود إن شاء الله تعالى أزنس حضر الأستاذ الجليل سيدي محمد أبا الله نيل الخطيب إي الواعظ يتمدين المريرث نيتبعني خنفرة. مرحبا الأستاذ أبا الله. قال يتحضر يدنخ الأستاذ الجليل سيدي محمد النجيمي إمام مرشد في مدينة خنفرة. مرحبا بك الأستاذ سيدي محمد النجيمي. مرحبا بك خير. الأستاذ أبا الله نبدا أنيسين ميديان البيئة. بسم الله الرحمن الرحيم، والصلاة والسلام على مولانا رسول الله وعلى آله وصحبه أجمعين. البيئة ميتيان هي أين تعيش بنادم، أي الناس يضر بنادم قدونيث ذوكي يامان، ذوكي ذيا أشار، ذوكي يا يحشرفن، ذوكي يا شجر، كذلك زقجوحوش زقاضو نيكتو بنادم أريستي تعيش. أيدخل اللي تسمى البيئة، أيدخل يخلق ربي ابن آدم، يسخراستي ابن آدم. ربي سبحانه اللي تينيق القرآن وسخر لكم ما في السماوات وما في الأرض جميعا منه إن في ذلك لآيات لقوم يتفكرون. يسخرخ ربي أين اللي نقوجنا ذوين اللي نقوشر. أريتيني ربي قل آية ظنيني ألم تروا أن الله سخر لكم ما في السماوات وما في الأرض وأسبغ عليكم نعمه ظاهرة وباطنة. إذن زق النصوص هذا زق الآية هذا لنعلو بأن أين دي خلق ربي يخلقتي دي بنادم، يسخرتي بنادم. مش ندا أنا عجو كتمازيرت النخ نان العلماء غير كتمازيرت شان 24,000 نوع الحيوان اللوحش، ثلا شان 7,000 صنف النبات. معناها يجي الخير كسواث، يجي الخير خثار وشاخ ربي سبحانه كتمازيرت. أيض أسميخ السي بنادم أذ يوي بعيت البيئة، لأن قربيئة أقاسي الله الخير، قربيئة يقي تعيش، قربيئة أقاس لا تذرت. بارك الله فيك الأستاذ. تنيد بأن البيئة هي ثمازيرت اللي يتعيش الإنسان، غدا أنسان اللي يتعيش الإنسان، يعني تسديا البيئة أنسان النيل. الأستاذ زيد محمد النجيمي ربي سبحانه وتعالى اللي يخلق ثمازيرت اللي يتعيش الإنسان، اللي يخلق خشال، يخلق تسيان إتقان، يعني عديلة سموننا ربي سبحانه وتعالى صنع الله الذي أتقن كل شيء. الإنسان المسلم، الإنسان المسلم يزيد طرعة غالبيئة غير شلد يخلق مولانا سبحانه وتعالى أصل منظورة الدين ندلة. بسم الله الرحمن الرحيم، والصلاة والسلام على أشرف المرسلين وعلى آله وأصحابه أجمعين. أمنا إلا يجبالي نسلم الخول للتسين بأن الله عز وجل يخلق الكون كله ميدا لأن ذيك سيدنا الخول يطلعوا مسلم دائما ما تلقاسم مشترك النتيرين، ما ترحش نهني جمعا
يجمعني البنادم المخلوقات يظنين هنسلم دائما ذي طلعة سنور ربي عز وجل ذي طلعة أن الحوايج أن تخلق كل وما يمكنش تيري أن تخلق تبجا الخالق. إذا ذني انتفى بأن ربي عز وجل الذي خلقا أي ثمتي خلقا لأن الله عز وجل ذا خيتيني يكتب نسي عزا الذي أحسن كل شيء خلقه وبدأ خلق الإنسان من طين بمعنى أمو إنه الند لأن ربي عز وجل صنع الله الذي أتقن كل شيء. إذن الدينسين بأن المخلوقات يظنين أثين ربي ثمتي خلقا تيسين بأن ربي عز وجل ولي يخلق الحاشت غاسي يمشيس ولا يتخلق الحاشت غاسي يمشيس التي تخلق يهو الهدف يهو الغاية يهو الحاشت أمو اللي يخلق بنادم حقاش ربي عز وجل خلق نسور ديك العبث ماشي دايت لها تعالى الله عن ذلك علوا كبيرا. لأن فإن القرآن الكريم يخينا ربي عز وجل وما خلقت الجن والإنس إلا ليعبدون. إذا الغاية المخلوق ربي يمدا المخلوقات يظنين هو الحشد ودعوة ربي عز وجل هل هدف أسمع. إذا المخلوقات يظنين يسخرت من ربي عز وجل لي بنادم التعاون حما أذي عدير طاعة ربي طاعة النبي صلى الله عليه وسلم. ذي خل نترعى أن بنادم دا يترعى غير البيئة أنها المخلوق ربي عز وجل ما تر هدف نس إذا غاسي سخرست ربي بنادم ما دي لا غرسيو كل هدف لا غرسيو اللي خدمت يظنين ما تر خدمتنا غرسي لا يظنين وذا تسبح ربي ذا تذكر ربي ذا تحمد ربي عز وجل. أين ذا اتفق وجه ربي اللي يخينا سبحانه وتعالى وإن من شيء إلا يسبح بحمده ولكن لا تفقهون تسبيحهم. بمعنى بنادم الدير ذا يطلع غير الغاية الناس يخلق ربي عز وجل مخلوقته بمعنى الدي يسخسر البيئة الدي يتهلك البيئة هذه معنى ذا يتيري أن ينغ المخلوقات أن تسبحني ربي عز وجل بمعنى ذا يتحارب وين تذكر ربي وين تسبحني ربي عز وجل وين يتحارب وين يتعبد ربي عز وجل بمعنى أميل ذي فخ زقيفر دو يفر الناس يخلقا هو الله عز وجل. الأستاذ سمحي وخاص بخوان يسولنتني بأن الإنسان المؤمن من يتقرأ القرآن الكريم يتبع السنة النبي صلى الله عليه وسلم هذه قرأ القرآن الكريم بأن البيئات زي نوان زكواشات زي البحار زي العواري هذه الآيات العلامات يتبين بأنها ربي سبحانه وتعالى يمقور ربي سبحانه وتعالى انت اذا خلقنا المسائل هذه عظم البيئه هذه عظم الانسان يعيش فعلا. لحقاش وينتين العلماء ذاتيني لا شتاب نميتين الكتاب المنظور الى الكتاب المسطور. الكتاب المسطور هو ورا ربي عز وجل نميتين القران غد المصحف الا الكتاب المنظور هو الكون اللي يخلق ربي عز وجل لا يتنبضانين نعدانين هو شي والنغري لا العقل أرديك سنتي ترعى أرديك سنتي دبار دا يتزايد أقرب غير ربي عز وجل دائما دا يتزايد أقرب غير ربي عز وجل. نسينا أن بنادم العلاقة يقرز البيئة علاقة يكون الأمين علاقة الأمين والمستأمن أو علاقة الخليفة لحقاش ربي عز وجل هي براد من خليفة قوشال اللي يسيشا الخلافة بمعنى ما يسينا هالمخلوقات هذا اللي نقمورش المخلوقات هذا ناش سخرخ محمد يتعبد اللي نتاش كمور أين ذا أنت اللي يخينا ربي عز وجل وإذ قال ربك للملائكة إني جاعل في الأرض خليفة. الخلافة تقتضي يخصد يحضو أين نخفي وصى ربي عز وجل ماشي معنى تالي العلاقين يا بنادم البيئة يقول العلاقة من غان يقول العلاقة خصها أدي خيمشي المصارعة لا وإنما العلاقة الأمين ونهي الأمين بمعنى أسكى يوم القيامة التي سقصى ربي عز وجل غير حشد النيكسة
أموين خيتين النبي صلى الله عليه وسلم الحديث نس كلكم راعي مع ناس أتي كلشي مكساونا ديام كويا مكسا أسكا أتي سقسى ربي عز وجل خفوينا يكسا. ولهذا بنادم مشور حظ البيئة مشور ديك سي تهلا مشور ديك سي تقى ربي عز وجل وقديس ربي عز وجل أتي أسكا يوم القيامة كل المخلوقات النضارة أتحسب أمام ربي عز وجل. أكثر من ذلك الأستاذ أشال ندت زوجاشال لاصل نخ زوجاشال وأن ربي سبحانه وتعالى هو أنشأكم من الأرض واستعمركم فيها. يعني لاصل نخ زي البيئة يا زوجاشالها فكيف الإنسان يتحفظ زو النزية ما يمكنش. بارك الله فيك الأستاذ النجمي أنزغ الأستاذ زدبع الله يسول التينيت اللي هي العلاقين وين يتعيش الإنسان البيئة الصحان العافية. بنادم باش هذا يصحو لأن أمونتين العلماء العقل السليم في الجسم السليم باش هذا غير سيجي العقل يصفان يخسر غير سيجيش الصح يصفان باش تصفو الصح يخص تصحو البيئة أياد كي تعيش بنادم يخصص هذا يصحو البيئة هذا زقاضو يخص هذا يزدي زقامان يخص هذا يزديا زقاشار يخص هذا يزدي أين دي خلق ربي ورثي يخلق غساكس يخلق ثيد ربي الحكمة يخلق ثيد ربي سبحانه يشال الغرض وكما تنسى مش نعايد أنا ودي مش مثلا أظن أنه يخطو أريد تعيش ما يمكنش نعيش بجياضو الأكسجين لا يخطو بنادم أريد تعيش مش الدواء هذا اللي يوسخ الأكسجين هذا اللي يوسخ لا يتصغر مشكل بنادم قد غير الجهاز التنفس لا يتوقع المشكل الدورة الدموية لا يتوقع المشكل غير ثورين بنادم إذا المشاكل بزاف ني توقعني بنادم الأمراض كثرة الأمراض ني تنتشر المجتمع السبب نسن زق البيئة ورصفين لأن دا تخسر البيئة لن ينتفع أضو ننوكتو وريزدي ليتغمى بنادم لا يتكرك الصباح كثنين يا في الميدان لاش على العافيتي إرميكات إميس من الناس أرو يكتو يشتن الريح وريزيل كذلك لا تدو بنادم غير سمان يا في ثميد داو السخن ماشي سوايا ما نغذيك ضار ريحتن لابد دايما ذي تأثر خص صحة الناس لابد لأن دائما بنادم يمزداي نتسادر بيئة لأنه لا نعلو العلماء النام أظن نكتو من يستخديك الأكسجين من يستخديك ما خذيا كان لا خذيا كان الشجر ذي حشرفن نكني لا سنناك الكربون ثاني أكسيد الكربون شوف معناه أمزداي هذه يا ربي إن يرن بنادم ذي البيئة ذوين يخلق ربي نكني وسا البنادم لا ينزغو نفوس لا يخطو لا يسكشام غير ثوري النس غير صح النس الأكسجين أدا يصود لا يتفغزيك ثاني أكسيد الكربون الشجر ذي النبات لا يتقل عكس لأن ثافت الشجر لاخد ياك الأكسجين أري نزغ ثاني أكسيد الكربون أرى نتم بالدرجيت باش نقيم لا نعيش يقيم لا يعيش إذا مش تدي دا بنادم غادي يصدغ الشجر غادي يصدغ سي حشرفن غادي يفغ في الطبيعة ما يستغرق ديك الأكسجين يضر خاص يخفنس يضر خاص يخفنس هدا إذا سيت الشاقور أتبيض الشجر غاسامي تسيت سيخفنش لأن الأكسجين ماشي ديال كان بجا الشجر شوف سبحان الله العلماء نان الأكسجين لا اختياكا يحشرف من الشجر نكني لا سنناكا ثاني أكسيد الكربون شوف أين ستعيش الناس نتناكا أين سنتعيش لا اختي ذا كان نانا دايتي جيشان الزيادة وري صريحني بنادم التي سموم البحر أمنا العلماء مثلا قال الأكسجين 21% أي خصها تيجي الجو باش لاش الزيادة البحر لا تساوي ثاني أكسيد الكربون 50% باش لاش الزيادة يخصو تغيمة باش ندا غرس ربي سبحانه قلنا والصبح إذا تنفس نان العلماء السوريين في الإعجاز العلمي ما كاس والصبح إذا تنفس قيض يقل وحرك ميدن
يقن المعامير قوري قيم وقو قوري قيم مكسو السخن الجو لا يتنقى لا يتزدي الشجر ذي النبات لا السموم اكسيد الكربون ثاني اكسيد الكربون اللي الهواء نورخ يصريح نكني لا السموم وشي ناخذ ذي الاكسجين دا يكربنا ذمك الصباح لا يكتو يحس هذا معناه ذي الانتعاش ديشتنا الراحه لان اظن السمك الصباح يزدي ينقى قيض اذا وذا كان العلاقه نيلان انجران الصح بنادم ذي البيئه نكي تعيش نكني إستاس تعيش انتاث إستن خاص تعيش. ربما الأستاذ أيضا يفرض ربي سبحانه وتعالى تظلت الصبح نكري إلى قتيس ني يزيل الجو ني يزيل الهواء يسول نقى حما كان أودا أنفع الصح النخ. نعم لاتني العلماء إلا يجمع وضو وغايتيجي غاسك جوق في الفجر. غاسك جوق في الفجر ويستكرين غير الفجر أي يكتون أي ست فوزن. نعم. ونوري كي غير الفجر لأن أنت غاسد يدو شي عندنا فوش لا يتدو نعم. وغيتغيما. نعم. إذا بنادم الفوائد نظلتها مهمة الأستاذ الفجر مقورن بزاف. نعم. بارك الله فيك الأستاذ سيدي محمد النجمي مش نعاد غير السير النبي صلى الله عليه وسلم الحياة تنس دخلت بيان يمشي حافظ يمشي غفر يتحفظ في البيئة خاطر يعني الامور ني يريد تفكر الانسان كله او دي البيئه او دي الشجر ولا دمق مثلا من الحرب ومع ذلك توصى سيدنا رسول الله صلى الله عليه وسلم خفى البيئه اذن ضياع هذول منين دخل تبين هذا الاستاذ؟ دخل تبين بان دائما الدين تقرا السيره النبي صلى الله عليه وسلم القران الكريم انت ما عندكش ندبر اذا انتفى ان المخلوقات هو شيء لا غرس يكون الهدف أمو إننا العبادة ربي عز وجل التسبيح حسن الذكر أنت تنتفي عهد النبي صلى الله عليه وسلم هو الجيد عندنا الجيد عندنا خفاري تغيما النبي صلى الله عليه وسلم أريترو لي تفرق النبي صلى الله عليه وسلم أقبو بمعنى أقبو نعم. أقبو ناريترو بمعنى إلا ليس الروح هذا التشي اللي يتبضى النبي صلى الله عليه وسلم يقيم لي ساريترو كذلك إذا انتفى النبي صلى الله عليه وسلم اللي يقيم في جبل أحد مسلنا النبي صلى الله عليه وسلم الناس جبل نحبه ويحبنا بمعنى وذنين ذات تيرين إذن ما يدخل يتبين ويا أن المخلوقات هو شيء الذي يسند الروح أو الجمادات إنما إذا تنور ديك يسند الروح لكن هي يسند ربي عز وجل الروح يظني وخولي سنوشي كوني لحقاش الهدف نسنت ذات سباح أنت ربي عز وجل نتفى النبي صلى الله عليه وسلم نيان الرحيم رحيم سلم يدا الرحيم سلم المخلوقات لحقاش يسنكو شي وربي بين يمكن شديدها قوينيا وربي عز وجل لحقاش انت الخليفه 30 تفاي الحرب الدايري الحرب ولكن اذا انت سينا الدايري الحرب بمعنى يخصها تصراح دي خفيش وردا شي تهما جا الشجر جا تزدايد جا وديميق يخصها طرحت سروحنج ومع ذلك النبي صلى الله عليه وسلم يثبت السيره الاحاديث ان يوم الغزوه الى ذي الفخ غير الغزواننا ما جا قبل هذه بدون هذا الدون هذا حرشن اللي توصى يمدو كدنسن الناس لا تقتلن امرأة تمطر تنقاد الحرب وخاطر كثوث ولا تنقاد حتى النيد الإسلام القمة الحضارة الإسلام أن ثمطت وخاطر كثر تنقاد لا تقتلن امرأة كذلك الناس ولا صغيرا رضيعا ورتنقاد لا يسميه ولا يشر لنا مزيان ونرسل لي ورسين ماكجران معناه وريوضن يعني العمر نيك تكلفا وين ورتنقاد ولا كبيرا فانيا اريازم قر الشيخ بمعنى اريازم غار ورتنقاد وكذلك العبيد خدام النور ذا تنقاد وكذلك بيت القصيد إن خذخ ولا تحرقن نخلا بمعنى درس غسث تزديت هي النخل تزديت وكذلك ولا تقلعن شجرا شجر ورتضرات ورتكز وكذلك ولا تهدم بيوتا رواه مسلم بمعنى يكوشي الوصايا النبي صلى الله عليه وسلم
بورد هذيك سنت معان بمعنى أن كلشي وصى غير النبي صلى الله عليه وسلم غرس العلاقة البيئة لحقاش موينا الأستاذ الله يجازيه بخير بمعنى البيئة إذا اختك أرسناك مش نضر البيئة أتي نضر يخفنخ ونا يضرنا يخفنس بمعنى في ضريه الأمانة شاست ربي عز وجل لحقاش يكون يديخ ماشي الأحرى يسوى واحد النخ نعم بارك الله فيك وربي عز وجل ليا لحقاش يخلق خات نعبد يخصنا نحافظ الحاجة لنا غاس نعبد ربي عز وجل. بارك الله فيك. المثال انا اختي ديال المثال مهم جدا داخل تبين بان الدين داخل الاسلام يربط الانسان دوانسه يتعيش البئانس يعني ما يمكنش ان نفرق دوانسه ان يتعيش يعني لا بدا نحافظ في البيئه النخ الرعاة ايضا يعني يلخص الاسلام المساله يد البيئه. فضيلة الدكتور الأستاذ مصطفى زنهنة رئيس المجلس العلمي المحلي لخنفرة. تفضل دكتور. بسم الله الرحمن الرحيم. أددا نسول غير في الموضوع أما الموضوع البيئة نغد المواضيع نياضين إخساء الحاجة نفهم وهي أن الدين النخ أوريو تجي شال الحاج زيد دونيت ولا غريخرا إلا يساوي الغيفس أي تخدس تسمى العلماء الشمولية تيتينا ربي سبحانه وتعالى ما فرطنا في الكتاب من شيء كل شيء أين إلا ندونيث إمزي نغدي خاطر يبعد نغدي قرب لابد وأن مولانا سبحانه وتعالى ينبهاخ هذه سنهتم يتخدخ يتبيان بأن الدين نخوى لله الحمد انتيديان يا المنهج يشمل إصحان نا يستحقان أتتبع بنادم حمان يوض أبريد السلامة. أددا نسوى الغي في القضية المحافظة في البيئة ذي المحيط إذا تعيش زي شجار زي البحر زقاسيف قوامان طيور كل يدخل تسمى البيئة. يخصنا نفهم بأن ربي تبارك وتعالى يمشينا خينا يخصت الظليم تزكان تسوف مع العشور تدوم غير الحج تظم هاتين انت سبحانه وتعالى اذا خينان يخصها تحافظهم في البيئه ادور تقار من الازبال يزنقي ادور تبيم الشجر المعنى الوالد ان الحياه من بنادم كل ذاتي تاثر يا القضيه العباده كل نذا نتقى يخصها بنادم مديسين بان هذه العباده هذه مشياش الحاج تظل ربي تبارك وتعالى ذاتك الحسنه مشي ضر البيئه ربي سبحانه وتعالى ذا غير ستارو السيئه أدي غور خيري المفهوم الذي تسمى مفهوم تعبدي الحياة الوقت الناخ ندانيسين بأن أنس المحققي هو أن يتظلان أريد تظن أريد تحجى أريد تقى كل أمور الناس إن ربي ولكن الوقت أنك داي تقايا داي تحترم البيئة وريقار الأزبال يبريد وريد تبي الشجر لأن ونا داي تدونا دي الظال ياسيميكا يفوس إجريس أما سنبريد هاتين نقص الإيمان لأن الرسول صلى الله عليه وسلم إنه قال الحديث الإيمان 60 شعبة قال الرواية 70 شعبة أعلاها قول لا إله إلا الله وأدناها إماطة الأذى عن الطريق غاست كزد شال الحش يضرر مدن زيوبريد هاتين شال الحش نيفسوس للإيمان فمشتي تقريد هاتين الإيمان وريصحي يخصها تعاود تجدد حمد تيليد زي المسلمين يستقمن إذن ما يدري خدينيخ هو أن العبادة تشمل ذاتي دائما ترتبط بالحياة الإنسان هذا ورنتيني إنك ربنا نظل إيواغ السيئة ذي الحسنات الأخسي تظليت هذا ورنتيني بأن الحياة نيضنين ورديكس الحسنة السيئة كل إن ذي تقابل هاتيني التسال ديكس إداد التسال ديكس أمام ربي سبحانه وتعالى وقفوهم إنهم مسؤولون. بارك الله فيك الدكتور مصطفى زنهنة الرئيس المجلس العلمي نخنفرة. الأستاذ زدوبة الله مسلاي الدكتور مصطفى زنهنة يسول بأن هذا الإنسان يخالف الأمور من ربي سبحانه وتعالى هذا يتظل ولكن هي الحشت نور زل وهي يوسخ البيئانس هي الحشت نور زل يكون سنة يتعيشن ماذا تعتبر يا الأستاذ؟ إخصاني سين بأن البيئة يد نخدي خلق ربي يزدرمانا يثياكي فاستنخ يوشاخ تيض ربي درمانا يترزينخ أتنحضو أتنكس زق مورا سيريقا يصحرم غيف نخ ربي سبحانه أتنسخ
نغض أتنضرع يستوج ربي خفي جنوع قميدن الناس فسدن الناس وثن رخضيث إن ومن الناس من يعجبك قوله في الحياة الدنيا ويشهد الله على ما في قلبه وهو ألد الخصام وإذا تولى سعى في الأرض ليفسد فيها ويهلك الحرث والنسل والله لا يحب الفساد قميدن إلا قميدن ونديزدون لكيتيني نكسرح يرزوخ نكير خير يريخ يشاهد ربي خما إلا نقول ولا إني مش استعايد أفوس يسوث الخضيث كرشي يسوث الخضيث ومان يسوث الخضيث الشجر يسوث الخضيث الهواء وغاثي تهمى غاسي خفنس إن ربي والله لا يحب الفساد يخصني سين بأن آيات دي خلق ربي يخلق في ربي اللي يصرح والغير الخلق ما تنصرح راس رقويا دي خلق ربي قلبي آيات يخلق تيد ربي تصرح يخلق تيد ربي سجن طابع لا نعلو الشركات الشركة لا تصنع شال المنتوج شال حاشط لا تقطع عنس طبعا ربي المخلوقات اللي يخلق صنع الله الذي أتقن كل شيء سبحانه أين يخلق ربي طبعا سقوامان طبعا سق الهواء قوشار قبنادم قوجنا قيور قيثران كل شيء طبعا ربي قو يدخل صنع الله الذي أتقن كل شيء الإتقان لن ننسفى غاسي خصي بنادم وريس خسار أين يعدي ربي خور تضيع أين يعدي ربي إن ربي سبحانه ولا تفسدوا في الأرض بعد إصلاحها ما غنفهم زق ولا تفسدوا في الأرض بعد إصلاحها معناها هذه لا يصرح تموجانا غاس خور تفساد مش تغيث أتزيت أتسيمث هذا زيت قصراح هذا زيت قسيمي أتدو سافلا نتاين ورثغيث غاس حيداس خفوين خفيتي خلق ربي عارفين لا تصرح ولا يمكن الا نسدو لا نعلو بنادم يفغز قبريض ربي كثرة قميدا فغز قبريض ربي نوفاتنين لا تضيع البيئة آيات الناس ندي خلق ربي ضيعنث لان نتسافى مش حاجة نشجر اكتوا بين بجاية يديج القانون ستوكرضا ستشفرث وغيت وزو غاس ليت بيدا معنى العالم كو ينسى مش حاجه الغابثه قدان مش حاجه الشجره قدان وغادي تعيط غير سنسى لان نتسافى احشراف مش حاجه احشراف ادا هي مهدد وسا غادي نقارض احشراف مشي دا وريقيم شجر مشي دا ورثقيم زق الاشجار سبحان الله كثير زق الاشجار النخل وشرب بيق المغرب يمكن غسل المغرب قيلا شجره اركان الخير هذاك سواث يخصي بنادم هذا غير سي حافظ هذا غير سي ثام السمان ورثي خسار ورثي تضيع هذه السيم داري السيما لان الخير هذا مشي دا مشتيه كان الطبيعه هذا مشتده ما غاش تيوشين لان نتسافى ميدن لا تبين شجر بجا القانون لان نتسافى ميدن لا يتساسي الزبر يريث قوزنيق يريث قواسيف يريث قوامان وغيكاث يديج الحساب وغيكاث يديج الحساب وريسيني زين كلشي غير ازدعايد الضرر يا ذيتك المشاكل هذه تك كلشي يدي عايد غير الصح كلشي يدي عايد غير العقل بارك الله فيك استاذ على الضرر نثنيد الاستاذ سيدي محمد النجيمي النخ الاستاذ سيدي بعض الله بان هذا كلشي يديك الانسان الافساد يدي تلوث انسان توسخ انسان تعيش غير زد حسيان الضرر لاختي شر اضرار التلوث البيئه الدلع الشريعه الاسلاميه ناخذيو النبي صلى الله عليه وسلم ثدات خصنا هاد الحوايج هو هذا خطاوي المصلحه تكساخر الفساده بمعنى هذا خطاوي ينفعل ثلاث زينخ تنباخ فونا ولا حجين أدينا في الشريعة الإسلامية نغرت الداية تنتفى التغيمات عرض المصلحة غير بنادم المصلحة هذه المفسدة حقاش المصلحة إما المصلحة عامة إما المصلحة خاصة بنادم عموما ما يدير تلقاه
يتعايد ما يدتيني الفقهاء أدى يتعارض المصلحة العامة المصلحة ديال درء المفسدة ما غيقدم داشتي خصها يقدم درء المفسدة بمعنى المصلحة هذه المفسدة يخصها أنزول المفسدة خصها ونتفسد ونخسر الحاجة اللي خلق ربي عز وجل هي البيئة تنتفى الحياة من بنادم الدين النخ يدى يوسخ خفيت الخمسة من الضروريات نتيني الكليات الخمس أو الضروريات الخمس بمعنى الضروريات الخمسة يخصها كويا نسلم نيا نسلم تنسلم يخصها تنضحضون تمزولوت النفس الروح لبنادم تعزغ ربي عز وجل إذا كل حاجة ناتي ضرا يخصها بنادم هذا تستبعد لحقاش يناخ ربي عز وجل ولا تقتلوا أنفسكم إن الله كان بكم رحيما بنادم هذا يتلوث البيئة ديتيكا السبب الروح النادي يدو على اختين القاعدة الفقهية تختين المتسبب كالمباشر بمعنى أن ينشأ السبب يضر بنادم يظلم أم يتضر مباشرة هو أن يضر بنادم هو يوم القيامة أتي حسب ذات ربي عز وجل كذا خليت على خيتي ربي عز وجل ولا تلقوا بأيديكم إلى التهلكة وأحسنوا إذا بنادم مادة يخسر البيئة بمعنى ذي تهلك يخفنس ذي تهلك النفس كذلك لافن أن بنادم مادة يتجرو شيء صحتنس ذاتي تخشى أديت يخشى صحتنس بمعنى أو العبادة ذات نقاس العبادة ربي عز وجل نختي ذي خلق ذات نقاس لحقاش ماشي من العبادة أنه نسلم أن يصحل ماشي من العبادة أنه يضعفن لحقاش النبي صلى الله عليه وسلم داخل يتيني الحديث المؤمن القوي خير وأحب إلى الله من المؤمن الضعيف وفي كل خير بمعنى أو النبي صلى الله عليه وسلم داخل يتيني بنادم يتظلل اللي يصحى خفي ضر انت يا اخت شذا يتظلل فواشار ربي عز وجل مشي كا اللي يصحى اللي يتظلل تسيتيني الملائكة يداس رجل نايت يصحان اما مشو لي كي سيتيني شداس نص اللاجر اذا دائما الناي وحل والناي مرضا وللنادي ذيك العباده ذيك خدمه الوطن المجتمع امون يصحان انت فدي مرض بنادم خصها يداوي يخفنس هو دواء خصها فلوس خصها سوان اذا بمعنى هذه زايده هذه ضيع يكون زيد ضروريات هو المال والنبي صلى الله عليه وسلم داخيتيني نهى رسول الله صلى الله عليه وسلم على القيل والقال وكثرة السؤال وإضاعة المال فهمتيني بأن المال عصب الحياة كاع ترصد الحياة وما خصاش أدون خسر ترصد الحياة قلنا يا نكون صفة السنخ نعم ديخ دا انتفى أن الدين غرس الارتباط الصح بشرط اللي الصح وللي الدين لحقاش داش التينين حفاظ على الأبدان مقدم على الحفاظ على الأديان نعم. ولهذا الحشد البيئة يخصى هذه ترعى الطاعة ربي الطاعة الرسول صلى الله عليه وسلم باش تنضر هاتين أمي ونخالف هاتين نخالف الأمر النبي صلى الله عليه وسلم نعم. الأمر ربي عز وجل وفعلا انه يخالف الامر ربي عز وجل النبي صلى الله عليه وسلم هاتين يعرض يخفنس الضرر بارك الله فيك الاستاذ نجمي السبحان الله ان الدكتور سي مصطفى زمهنا يدمد بان الدين الاسلامي يتصف سيال الخاصيه غرسيه الميزه هي الشمول اي ان الدين الاسلام ياخذ كل ينخ يتنفعن لا يدوني النخ ولا يثبت النخ ولا الى اخره النخ زي الامور منين الاستاذ نجمي خصنا نحافظ في البيئه الماديه يعني انا حافظ في الدروين نحافظ في الشوارع نحافظ في كل انسان تعيش لحقاش يس داخل يتعرض الى الخطر مش نوسخ ولكن الدين الاسلامي ينبه خريا التلوث ويض وهو التلوث المعنوي لا يسين مديان التلوث المعنوي اللي مش حرب الاسلام العلماء دا يسوى في البيئه لا سوى في البيئه نسيت حساب بنادم نقيت راعه ارسوى فيش البيئه المعنويه لا تغمى بنادم لا كتينين هو من بيئه حسنه وهذا من بيئه سوء معناه واد زكيش البيئه يزيل واد زكيش البيئه وريحلين ما يتقصدش البيئه يزيل ايش البيئه قلنا الاخلاق الاسلام
جيت وطبق الشرع قيل له ثربي قيل له السيمين بنادم السيمي نير الشرع نير ربي تيجي إيش البيئة وريزيل ما خفاك لا خفاك يار بنادم لا خفاك يجن بنادم وريصريحا يجن بنادم الزاني لأن الزنا تلوث. نعم. تلوث كسواث غادي ينتشر الزنا في المجتمع يسيقي مشاو وسخ توسخ ثراو توسخ في المجتمع توسخ في الحياة منك توسخ في الدين توسخ ورثو تجيك ما ورثو تسيخف مش توسخ غير المصيبة يعني. لأن نتسافى الكذوب في حلاج أيضا هنا لا تساكمن تلوث. لأن نتسافى النميمة نيس فساد المجتمع أرث الطميدن أرث سنوغا أرث تكرم صعيب زك تلوث هيثيا. لأن عايش السنة النبي صلى الله عليه وسلم لا يدخل الجنة نمام ما كتمو يدهو نمام لأن ليس فساد ليس فساد يش البيئة يزيل يدود نتايك شمت تفرق أتيزلع أتيبضو. لن ينسفى كذلك الإفك معنى لا ذكارث رباط رخف بنادم لا تيني رخف بنادم أي نوري اللين وهذا اللو يكشم تلوث البيئة المعنوية. إذا نكني لن تيني بنادم البيئة نقيلة تزير مش ديك سلان تعاليم الإسلام أرن تيني وادي لاك البيئة وريزيل مش وغات وطبقنا ذيك تعاليم الاسلام. بارك الله فيك الاستاذ. طبعا الدين الاسلامي يصيغ في البيئه لا لنا الديه ولا لنا المعنويه لحقاش لان الثمرات يتلومون نازلين نا الذي التاريخ تنفع الانسان المسلم الذي يحافظ في البيئه هذا ان نيشان ثمرات النظافه للبيئه. الاستاذه رقيه اليونسي المرشده اقليم خنيفره تفضل استاذه. بسم الله الرحمن الرحيم. همون نان الاساتذه نحفظ ربي هاتي البيئه تيين وانسان دي تعيش بنادم المكونات نس مسلان زي ومان الهواء زي العواري زي المكونات ياضن مش غير في حافظ بنادم هاتي ندي تحافظ في خفنس دي تحافظ في الصحتنس دي تحافظ في المصالح نس اري تحافظ في المصالح نميدن غادي يدون دارس. اذا المحافظه في البيئه الاسلام هاتي المحافظه خف بنادم مسا دواسكا. مش نسيو الخف هي المكون زي المكونات البيئه الغابة نغد العواري غري ليا الارتباط خسر بنادم داغورس نتفيت الفوائد تخسرين الفوائد تخسرين نايدا السهين الدايدا يتكر بنادم يبي شجرت ينولي سميضن زي الفوائد اموين الاستاذ السبع الله هاتين الغاب سداخيه كان الاكسجين داخلك الاكسجين نيدي يتنفس بنادم شوري لي الاكسجين وريني هادي يعيش بنادم ولا المخلوقات كلشي يتنفس نخفو دم مواشل. المقابل البيئه دات الغاب دات السموم ثاني اكسيد الكربون ثاني اكسيد الكربون مشي عده يلجو هاتين بنادم دات تغنشيه الامراض زيدي سن الحساسيه نغد الضيقه نغد شي الامراض التنفسيه. البيئه التو دات تساهم ترطب الجو وبدات لي الحراره ني عدان. بارك الله فيكم. ربما المناسبه ان شاء الله تعالى هذا مش الكلمات تولد الاستاذ نجمي مدن الساعه رانشان الاقتراحات حماك نسبين مدن الاهميه المحافظه في البيئه عنده مباشره غش الامور نا يخصم مدنا هنتيين اسا قبل يسكا حما كنحافظ ان شاء الله تعالى في البيئه النخ. هي بزاف المظاهر باش نحافظ في البيئه ولا نركز فيهم نقيت. نعم. غادي نركز في امان. امان حقاش إن ربي عز وجل وجعلنا من الماء كل شيء حي. امان كان العصب الحياه بمعنى زات مشى الدنيا. امان هذا اللي خينا ربي عز وجل كل المخلوقات نيلا الروح غادي زوجوا امان ديان. الذي يدو النبي صلى الله عليه وسلم دخيتيني الحديث لا يبولن احدكم في الماء الراكد بمعنى ماشي ذكر بنادم يخسر النعم تتخاثرت نولو فين بزاف ميدن عدا يتنافل كوني يخسر غير تحفظ هذول انت كاديك سامان هذول انت جاي شيران لغدوينا إشانشا أتيان الحاشتاق وما تخسر يه النعمة تخاثرت. كذلك إذا نتراعى أن بنادم دا يسا النخ دي النخ هذول ديك الصوت هذول تصوت كوامان لحقاش دا يتصوت بمعنى ذات استفزاز ديال النعمة نا يصلحن هذا لحقاش ربما ذيك يجي المرض إوا المرض لنا
غتنقل خفيوك هاش تخسر ضماننا. الوضوء الاستاذ، الوضوء كذلك هي الوضوء. نعم. نطرح بان احمد تاني الفقهاء ضبطوني هي عين النجاسه حكم النجاسه. لحقاش بدا يفسد الماء يخسر الروامان هذه ورده تصرحني الى العباده. لحقاش مش صرح نشال مش فسدن خلط نشال حاجه يزدين تصرحني الى العاده بمعنى هذه السلو هذه نسير، ولكن مش خسرش حاجتنا وريحدين هاتين صريحا للعاده والعباده. ولهذا حكم النجاسه ورده نتكس غسوه من الناس دينين. هو الوضوء الاستاذ يعني دخلتي النبي صلى الله عليه وسلم ديال توضان بنادم اللي قل الوضوء واخا لو خفواسي فيتوضا خفواسي هذا تضيع. نعم. الناس ان النبي صلى الله عليه وسلم كيخف سعد رضي الله عنه اللي توضا. نعم. هاي تسرف قمان الناس هذول تسرف قمان الناس يا رسول الله يسرف قمان الناس فعلا الناس واخات الليل قواسيف واخات الليل قواسيف يخصاش تحاول هذول تسرفت لحقاش ربي عز وجل ورد يتحبى وإنا تسرفني. أغوج على الأستاذ مش غوخ قماش الوقت راه عزتو بقى الله يسلنش الاقتراحات العملية الأستاذ الناس نتوصى يخفوا لنا قبل نوصى ميدن حنا كان نحافظ إن شاء الله تعالى خف البيئات نخشى ربي سبحانه وتعالى. أنا علو الإسلام ما خفاخ يوصى. نعم. باش نحافظ خف البيئة يوصخ الإسلام أنزو الشجر يوصخ الإسلام أنكرز. مش نعايد غير الحديث قلنا الرسول صلى الله عليه وسلم إن قامت الساعة وبيد أحدكم فسيلة فإن استطاع أن لا يقوم حتى يغرسها فليفعل. ما كاس ما غيسي ياك هاد دوني تدفنو لا معنى الرسول صلى الله عليه وسلم أمي أخي التيني رعار نون الشجر الزويات ما يتوفان الزو ما يتوفيث وخا حقات يخفنش يسوريني الشجرة ذاك ينفع الزوت. كذلك لن ننتفع الفضل اني وشار ربي سبحانه يوني تزون يوني كرزن وخا ينفع يخف الناس اين تواتشين زكويا دي الزا زكويا دي يكرز لاستتاري ربي زك الصدقه. قلنا الرسول صلى الله عليه وسلم ما من مسلم يغرس غرسا او يزرع زرعا فيأكل منه طير او انسان او بهيمه الا كان له به صدقه. ذوك تزيد شنا شجرت ذوك تكرست أين يتواتشين زكوياتيث ذاك تيتاري ربي سبحانه الصدقة. نعم. ماخ معناه لا خي توصى لا خي تيني جعار النون. نعم. جعار النون تحرات جعار النون الشجر يدد قد الزمان يزري يجي الملك يكخفي جورياز يجي الملك يكخفي جورياز. نعم. لا يتزوج الناس شجرة الزيتون أريازي مقور إن ساهية شي لا تزوج شجرتها ثم قورث شاورت نيتي يقدروا تعيش على كتوش الثمار ما يتريث إن ساهي الملك الظاني مزغورة أنتشا أنزوي ويد دانين أذتشين. نعم. معناه مش نحافظ في البيئة هذه السنعيش نحاول أتيذنا تجي ويد دانين الفراخ لأن أكيد سترى أي تران ويد دانين الفراخ. بارك الله فيك الأستاذ النجميري خاطر تستفدين تبرات خاطاني يمد أن كان الدروس في المساجد الوعاظ الخطباء في المسألة المحافظة في البيئة. هو المحافظة في البيئة خصها توسخ هذا توسخ يخفينو مزوال وسخ أي ثمان والناس هو اللي نقول ربي النبي صلى الله عليه وسلم. نعم. هذا حاول هذا بدون كيخفاو نسنا تحافظ نخف البيئة حمادين القدوة يميد رياضين حاول الذي سين هذا ربطني نطاعت ربي طاعت النبي صلى الله عليه وسلم الحفاظ على البيئة حاولت تربان ناشئة ميشيراني مزيان هذا سنسنعتن هاتي مشترماتيني بيلمان هنا صواحات النون درع عقوج النون يخصها تحافظ مخف الدونيث هاتي مجدرة من الدونيث هاتي ورغلو اللي المستقبل. يصح يصحاني. بارك الله فيك الأستاذ سبحان الله ثبرتن قالتنا التيني يمد نقول بلا الخطباء الوعاد يمد نقول إن شاء الله تعالى حفاظا على البيئة. مثلا نحافظ في البيئة هي يخصج الوعي يخص العوان الوعي البيئي أياد يخص يجي غير ميد الكول أتفهمن. نعم. يخص المعاون لأن أكي السنان يتجفوسو غي كثبارق يخص معاون زق ميد الكول جازق المواطنين وجازق الدوجة وجازق مكسون وجا المعاون أكي السنان ربي سبحانه وتعاونوا على البر
والتقوى ولا تعاونوا على الإثم والعدوان. بارك الله فيك الأستاذ السي محمد وبع الله نيا الخطيب الواعظ مدينة المرير نتبعني خنيفرة نختم وان مولانا سبحانه وتعالى نتشكر الأستاذ السي محمد النجمي نيا الإمام مرشد مدينة خنيفرة نتشكر الإخوان ني حضر ردنخ يقراو الخير. نتشكر أيضا الفريق التقني نا يسجل الحلقة هذه. نتشكر خصوصا المخرج للبرنامج الحاج المصطفى فكير تخون أيتما اسماء المند لهنا. الأسبوع ندي الدن إن شاء الله تعالى ديانو سكين جديد أرديز دون التنيخ. السلام عليكم ورحمة الله وبركاته.